ده رسالة لكل إنسان ظالم. والظالم ده مش لازم يكون رجل ملك أو حاكم أو مدير عام أو كذا، أو ده ممكن يكون رجل دين، ممكن يكون داعية وظالم، ممكن يكون إنسان بيعمل بالدعوة وهو من أظلم خلق الله، ممكن يكون بياكل حرام وبياكل سحت، وممكن يكون بيتآمر على إخوانه زي ما كان بيحصل في النظام السابق. كان بعض الدعاة ربنا يعافينا ويعافيكم والله وأقسم بالله كانوا بيكتبوا فينا تقارير في أمن الدولة، كانوا بيبيتون ليالي في أمن الدولة، ودعاء بيعجوا بأصواتهم الآن في الفضائيات وبيطلعوا بيصرخوا وبيصوتوا وبيعيطوا على الفضائيات، وهم كانوا من فلول النظام أمن الدولة اللي النهاردة الثورة لما قامت وقالت الشعب يريد إسقاط النظام. أنا جات لي رسائل على الموبايل والشعب يريد إسقاط الدعاء. نعم، في بعض الدعاء اللي موجودين الآن على الساحة ربنا يا رب يهديهم ويبطلوا ظلم، ربنا يهديهم ويبطلوا ظلم لا يخطر على قلب بشر، ظلم وإيذاء. والتقارير كانوا بيكتبوها فينا في أمن الدولة، ياما اتسحبنا في أنصاص الليالي، وياما اتسحلنا في أمن الدولة بسبب دعاء بيقولوا قال الله وقال رسول الله، ويطلعوا على الشاشة يمثلوا على خلق الله ويمثلوا على الناس ويقنعوا الناس ان هم عندهم دين وعندهم أخلاق، ويقنعوا الناس ان هم شايلين هم الوطن وشايلين هم قضية مصر وعمالين يصرخوا ليل ونهار، وهم كانوا أرباب أمن الدولة ومتربين في أمن الدولة وحياتهم كلها كانت في أمن الدولة، وفلوسهم وكروشهم وعروشهم وقصورهم وفلالهم وعربياتهم كلها كانت جاية من رجال الأعمال ومن أمن الدولة. تخيل حضرتك في الظلم، اوعى تخطر على بالك ان الظلم ده فقط كان من حكام فقط، لا، ظلم كان موجود أيضا من أهل دين، من ناس لابسين ثوب الدين اللي هم النبي قال عنهم دعاة على أبواب جهنم من أجابهم قذفوه فيها. صفهم لنا يا رسول الله، قال أما إنهم أناس من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. ويطلعوا يمثلوا على أمة لا إله إلا الله بالكلام الحلو والكلام المعسول، ويطلعوا ويحاولوا يبكوا، وإن لم يبكوا يتباكوا، ويعملوا يعني سبحانك يا رب أشياء الواحد الحمد لله لولا إن الواحد بينزه لسانه عن ذكر أي إنسان بسوء لذكر أسماءهم وهم يعرفون أنفسهم، ليظلمون إخوانهم الدعاء ليل ونهار. كل ده بسبب إيه؟ أحقاد في قلوبهم داعية ربنا جعل له القبول، داعية ربنا سبحانه وتعالى كرمه في دعوته، يفضلوا عياذا بالله ينخربوا وراء لحد ما وصل الأمر إن بعضهم، أنا مش عايز أقول عملوا إيه في بعض، وصلت لمحاولات قتل. يعني مش عايز اتكلم في الموضوع دي، حاجات تؤلم الصدر، حاجات الواحد شايلها في قلبه، حاجات تؤلم، حاجات والله العظيم حاجات تدمي القلوب. وتلاقي في النهاية كما يقال بقى في آخر الزمان فعلا كما صدقت يا رسول الله، والحديث رواه أحمد بسند صحيح، سيأتي على الناس سنوات خداعات، والله العظيم وأقسم بالله وربي يحاسبني على هذا القسم بين يديه يوم تبلى السرائر. احنا عايشين في الزمن ده، سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. هو ده الزمن اللي احنا عايشينه. لا تقوم الساعة، والحديث الثاني صحيح أيضا يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يكون أسعد الناس بالدنيا لكع ابن لكع. ده من علامات الساعة، إن يكون أسعد إنسان بالدنيا إنسان لا عنده دين ولا أخلاق ولا عنده أي حاجة خالص بالمرة، ولا مبادئ ولا أي شيء خالص، ولا متربي ولا يعرف ربنا، لكن سمته سمت دين، ويطلع يكلمك بالدين وهو بينافق وبيكذب وبيسرق وبينصب، وربنا يعافينا ويعافيك يا رب العالمين، أشياء فوق الخيال، حاجات والله ما يعملها مجرمين حرب في أكتر من كده، ولابسين ثوب الدين. دي مصيبة المصايب اللي النهاردة لما بنيجي نلوم على بعض العلمانيين أو بعض الليبراليين وبنقول بيكرهوا الدين، هم ما بيكرهوش دين. خلينا نتكلم بصراحة، ما فيش حد في الدنيا بيكره ربنا، ما فيش حد في الدنيا بيكره نبينا، ما فيش حد بيكره قرآن ولا سنة. كل ما في الأمر إن الناس دي ممكن يكونوا وقعوا مع الأشكال ديت، مع بعض النماذج السيئة ديت، فاتصدموا فظنوا إن الدين كله كده أو المتدينين كلهم كده. وأنا أقسم لكم بالله أبدا، في مشايخ محترمين جدا جدا، وفي مشايخ أهل دين بجد، وفي مشايخ والله يعرفوا ربنا كويس، وفي مشايخ والله العظيم تشوفهم فعلا تذكر المولى عز وجل. كتير؟ لا مش كتير، للأسف مش كتير، قليلين لكن موجودين ومحترمين، ومش لازم يكون بيطلع على فضائيات، بالعكس ده في ناس ما بتطلعش على الفضائيات أحسن من اللي بيطلع على الفضائيات 1000 مليون مرة. وإحنا عارفين، أنا راجل في الدعوة 22 سنة عارف كل اللي موجودين على الساحة. في ناس ما بيطلعوش على الفضائيات أحسن مننا 1000 مليون مرة، لكن ما بيطلعوش، خد بالك.
ممكن لانه بيتحرج يطلع الفضائيات، ممكن لانه مش عايز يخش في الفتن والمآسي اللي احنا عايشينها، ممكن يكون راجل لانه مثلا ممكن قد يكون له قبول علمي بشكل معين مع طلاب علمه، لكن ما هوش اعلامي على الشاشه الى غير ذلك. فاحنا النهارده كل واحد محتاج يراجع نفسه. اوعى تفتكر ان الظالم ده لازم يكون رجل حاكم ولا بالعكس. ده انا عايز اقول لك حاجه، ده انا كرجل داعيه لو اني بتعامل مع شخص ما، الشخص ده نصب عليه 2 نصبوا عليه. واحد رجل عادي جدا تاجر بيتاجر في اي تجاره، وراح بيتعامل معاه بالدرهم والدينار، نصب عليه. وجيت انا بقى كرجل داعيه ورحت نصبت عليه باي اسم بقى، تحت اي مسمى، تحت مسمى بقى عندي طلبة علم بصرف عليهم، تحت مسمى أصل بنفق على يتامى، تحت مسمى ببني مساجد، تحت مسمى بعمل مش عارف ايه، تحت مسمى المسميات بزوج يتيمات، مسميات كتيرة قوي قوي موجودة على الساحة ما شاء الله، ما فيش اكتر منها، واخد بالك؟ وانا عشان كده بقول اللي عايز يعمل خير، اللي عايز يعمل خير ارجوكم روحوا اعملوه بنفسكم. لو انا اللي بقول لكم عن نفسي، لو جيت قلت لكم ادوني عشان اعمل خير ما تدونيش، اعملوا انتوا بنفسكم. اللي عايز يعمل اي خير، اللي عايز يكفل طالب علم يروح يكفله بنفسه، اللي عايز يبني مسجد يروح يبنيه بنفسه، يدفع فلوسه بنفسه، يشوفه قدام عينيه بنفسه، اللي عايز يكفل يتيم يروح يكفله بنفسه، اللي عايز يعمل اي حاجه في الدنيا، اللي عايز يجوز يتيمه يروح يجوزها بنفسه، اللي عايز، لان ياما تبرعات اتلمت والله اعلم بمصيرها راح فين. يبقى مش الحكام بس اللي ظلمه، لا، ده في ناس ظاهرها الالتزام وايضا هم اظلم من الحكام، لأن الحاكم في النهاية نصب باسم الدنيا، أما العالم لو نصب بينصب باسم الدين وباسم ربنا سبحانه وتعالى. فعشان كده بنقول إن إحنا فعلا عايشين مأساة حقيقية، مأساة أخلاقية، مأساة بجد تدمي القلب. والمصيبة إن أنت ما تقدرش تتكلم، هتتكلم هتقول إيه؟ أنت لو نطقت كلمة تحارب من كل جهات الدنيا كلها، فلابد إن أنت يا إما تسكت يا إما هتتفرم وممكن تتقتل، وممكن تعمل فيك اللي ما يتعملش في الدنيا، فتضطر ان انت تسكت. ولو ذكرت فبتذكر على سبيل الوعظ والتذكير دون ذكر اسماء، لانك لو ذكرت اسم واحد والله اقسم بالله في علاه ما تروح بيتك، والله ما تروح بيتك، هتتقتل قبل ما توصل بيتك. فمسائل ربنا يعافينا ويعافيك يا رب العالمين، ربنا يعافينا يا رب ويعديها على خير، وفعلا يحسن ختامنا.